الحمد لله على سلامتك. وأنا توقعت أصلاً. لا تكمل يا عمي، أدري سوء الظن، بس مثل ما يقولون رب ضارة نافعة. البنت اللي سويت معاها الحادث هي وأبوها طلعوا خوش ناس. زين قول حجة. وقفوا معاي وشالوني شيل، أول مرة بحياتي أحس معنى كلمة الأهل يوم عشت معاهم. جديد تذكرت أختي هيا، تذكرت شلون هي متعلقة فيك يا عمي لأنك أنت روحي. الحمد لله على كل حال، والحمد لله أنك أنت صحيت من الغفلة اللي انت فيها ورد عقلك. وين كان عقلي؟